في شوارعنا، في أحيائنا، في بلدنا، في صباحاتنا السودانية، العيد عنده نكهة خاصة وبيحكي حال بلدنا. لما تكون زول شفاف وكشاف وقربت علينا، إنه العيد سعيد، ها هو العيد يعود من جديد. واه كل سنة وانتم طيبين، ربنا يديكم الصحة والعافية. خلعتكم، حنكون موجودين مع بعض في برنامج جديد عيدت عليكم في أول وثاني وثالث ورابع أيام العيد. كل سنة وانتم طيبين. دي العيدية وصلنا.